بص، هو كلام غريب وخارج عن المألوف، ولكن افتكاسة ان الكيبورد الميكانيكال هتديلك افضل تجربة لعب باسرع تجربة عند 1 ملي ثانية وهتخليك خارق حارق ماشي تدوس على الناس بوش رجلك في اللعبة، دي افتكاسة فستق، ومخليه شركات تسوق لك منتجات برضه فستق وتشتريها وانت راضي ومبسوط وفي غايه السعاده والرضا. من الاخر كده بتتغفل وبتاخد على عينيك من غير ما تحس. ليه بقى يا معلم؟ ده اللي هنكتشفه مع بعض في مراجعه كيبورد السويسريه لوجيتك اللوجيتك جي 213. مبدئيا كده معاك نبيل، واللايك والتعليق هيفرقوا معايا جدا. وخليني اسالك كده سؤال بسيط، ايه هي اهم حاجه بالنسبه لك كلاعب تنافسي، خصوصا لو كان مستواك فوق المتوسط للعالي؟ زي ما يجي بالظبط في دماغك، الاداء، السرعه في تنفيذ الاوامر. وما اكدبش عليك يا صديقي العزيز، دي من اهم نقاط التسويق للكيبوردات الميكانيكال، خصوصا في الفئه الاقتصاديه اللي احنا بنتكلم فيها النهارده. مبدئيا كيبورد لوجيتك جي 213 شغال باليو اس بي، بيدعم 1000 هرتز كابولينج ريت، والكيبورد ده ممبرين بيديلك احساس الميكانيكال، وهنتكلم عن الموضوع ده كمان شويه. قست سرعه الكيبورد ده، او بمعنى اصح الانبوت ديلي بتاع الكيبورد ده، باستخدام الجهاز البسيط ده. الجهاز البسيط ده عباره عن مايكرو كنترولر، كل اللي هو هيعمله ان احنا هنوصل وصله من دول على البورده بتاعه الكيبورد من جوه، واول ما نضغط على المفتاح الجهاز ده هيعرف احنا ضغطنا امتى بالظبط. وباستخدام برنامج انا عامله على الويندوز بربطه بالجهاز ده عن طريق اليو اس بي، البرنامج ده هيعرف يحدد الامر ده وصل للكمبيوتر امتى، وبكده احنا معانا الوقت بتاع ضغطه المفتاح، وكذلك الوقت اللي وصل فيه الامر للكمبيوتر. لو طرحناهم من بعض هيدينا اكيد الانبوت ديلي. باستخدام الميثود دي قدرت اوصل ان الانبوت ديلي بتاع الكيبورد ده 2 ملي ثانيه. الموضوع ده انا مجربه على اكتر من 300 400 عينه، وده رقم اكتر من ممتاز، مستحيل اي كيبورد توفره لك في الفئه دي او حتى فئات اعلى منها بحاجات بسيطه. بل انا ما وقفتش لحد هنا. اكيد انت عارف ان احنا دلوقتي بناخد القرايه من غير احتساب الترافل ديستانس او المسافه اللي بينزل على المفتاح، لانها اكيد برضه بتاثر على الديلي. فانا عملت تعديل بسيط، حطيت الجزء المعدني دهون فوق المفتاح، بالتالي لما نلمس الطرف دهون مع الطرف الاساسي اللي احنا بناخد منه الوقت بتاع الضغطه ده، هيوضح لنا بالظبط امتى صباعنا بيلمس سطح المفتاح، وبيبدا يعد لحد ما الامر يوصل للكمبيوتر زي ما قلت لك من شويه، ويجيب لنا كده الديلي بقى بكل الحبشكه بتاعت الكيبورد. الكيبورد ده حقق معايا متوسط انبوت ديلي ل 300 عينه 6.9 ملي ثانيه. الارقام اللي بقولها لك دي ارقام فعلا مدمره بالنسبه للفئه اللي بيجي فيها، مقارنه مع كيبورد بدون ذكر اسماء. انا جربت كيبورد من اسرع الكيبوردات في رينج 3000 جنيه، كان محقق 5 ملي ثانيه بطريقه القياس الاخيره. هنا بنتكلم ان ده اكتر منه تقريبا ب 2 ملي ثانيه، وبنتكلم في 3 اضعاف السعر. بل الكيبوردات الميكانيكال اللي في نفس الفئه دي او حتى اعلى منها بحاجه بسيطه هتلاقيها بتحقق معاك بطريقه القياس الاخيره بال 30 ملي ثانيه وب 40 ملي ثانيه. واحقاقا للحق في كيبورد واحد بس ميكانيكال رخيص اللي جربته في الفتره اللي فاتت بنفس طريقه القياس الاخيره حقق 15 ملي ثانيه. احنا بنتكلم ان الجي 213 اسرع منه بالضعف، يمكن اكتر من الضعف حاجه بسيطه، ويقارن اداؤه عند الكيبوردات اللي في رينج ال 150 دولار فاكتر. طب هو ايه اللي بيحصل هنا؟ بص يا صديقي العزيز، احنا محتاجين نشيل من دماغنا حته ان الكيبورد الاوبتيكال اسرع من الميكانيكال والميكانيكال اسرع من الممبرين وكده، لان حرفيا في عوامل تانية اهم واكثر تاثيرا في الديلي وفي الاداء بتاع الكيبورد عموما. على سبيل المثال المايكرو كنترولر المستخدم، وده بمثابه العقل، حاجه كده عامله زي السي بي يو في الكمبيوتر بتاعك، كل ما بيكون اسرع كل ما هيدي لك اداء افضل اكيد، والعكس صحيح، كل ما يكون ابطا كل ما هيكون الاداء اقل. ولكن اكيد الام سي يو ده او المايكرو كنترولر ده مش هيشتغل من غير تعليمات برمجيه، حاجه اسمها الفيرموير، وكل ما كانت التعليمات دي مبرمجه بشكل احترافي اكتر واوبتمايزد اكتر كل ما هتطلع اداء اسرع من المايكرو كنترولر. والحقيقه ده اصعب حاجه على الشركات الصينيه في الوقت الحالي. برضو من الحاجات المؤثره وهي الدايره الكهربائيه، انت ممكن تعمل كذا دايره كهربائيه تخدم بيها او توصل بيها لنفس الهدف في النهايه، ولكن كل دايره هيكون فيها مشكله شكل. فكل ما كانت برضو الدايره الكهربائيه دي احترافيه واوبتمايزد اكتر كل ما ده هيساعد في تسهيل عمل المايكرو كنترولر، كل ما يكون الاداء افضل. والحقيقه لوجيتك من الشركات الضخمه اللي بتقدم لك الميكس ما بين النقاط دي كلها تقريبا في كل المنتجات بتاعتها. اتمنى اكون وصل لك الفكره ما بين فرق الاداء ما بين الكيبوردات الميكانيكال والممبرين في الفئه ده، او بمعنى اصح فرق الاداء ما بين الشركات الكبيره والشركات الصغيره. وده برضه هيفسر لك فرق السعر ما بين البراندات الصيني وما بين البراندات الكبيره زي لوجيتك، لان اكيد الناس دي عشان تعمل لك كل النقاط اللي قلت لك عليها ده لازم بيبقى فيه بحث وتجارب وحاجات بتكلف فلوس كتير، فكل ده بيتحط من ضمن سعر المنتج. كده احنا اتكلمنا بما فيه الكفايه عن الاداء.
خلينا بقى نتكلم عن جوده التصنيع وتجربتي كمستخدم مع الكيبورد دي خلال الشهرين اللي فاتوا. مبدئيا كده الكيبورد دي مصنعه بالكامل من البلاستيك، والبلاستيك الجيد اللي هيستحمل معاك ظروف اللعب الصعبه. وعلى فكره بلاستيك هنا مرن، مش اللي انت تضغط عليه يتكسر زي ما انت شايف قدامك كده على الشاشه. الخلاصه لو انت واحد اجى حط عليك في اللعبه او اجى مثلا موتك بنايف ولا حاجه وانت اتضايقت واتغصت ورحت مثلا ضغط على الزرار بالجامد ولا رحت خبط الكيبورد مش هتتكسر ولا هتشق منك نصين ولا كلام من ده. اما بالنسبه للزراير فهي ممبرين مش ميكانيكال زي ما قلت لك. وخليني بقى هنا اقف واوضح لك يعني ايه ممبرين. بص يا كبير، الكيبورد هنا هو من جوه ما فيهاش سويتش زي اللي انت شايفه قدامك. السويتش ده ببساطه لما تضغط عليه بيلمس الرجل اليمين مع الرجل الشمال، فبالتالي بيقفل الدايره والكيبورد تبعت الامر للكمبيوتر. اما في كيبوردات الممبرين بيكون الوضع مختلف، بيكون في عندك طبقتين من البلاستيك الطري والشفاف مطبوع عليهم دايره كهربائيه، واحده منهم بتكون الموجب وواحده منهم بتكون السالب. مجرد ما الموجب بيلمس مع السالب الامر بيتبعت للكمبيوتر. وزي ما يجي في دماغك دلوقتي ازاي هنحافظ على ان الدايره دي ما تفضلش ملمسه طول الوقت، هنا هو بيجي دور الورق البلاستيك الثالثه، بتكون حاجه شفافه برده ورفيعه ومفتوح فيها بس اماكن التلامس، وبتتحط ما بين الطبقتين الموجب والسالب. دي بيكون اسمها السبيسر عشان هي بتخلي فيه مسافه ما بين الاثنين ما يكونوش لابسين بعض. ومن هنا انت بتحتاج حاجه تكون فوق كل الطبقات دي عشان تضغط عليها بتلمس كل الطبقات دي مع بعض. وهنا بيجي دور الرابر دم، الجزء ده اللي بيحاكي فيه ضغطه الميكانيكال كيبورد. فبالتالي حضرتك لما تضغط على المفتاح بيضغط على الرابر دم بيضغط على كل الطبقات اللي تحت فبيتنفذ الامر. والواضح ان الميكانيزم دي في العمل بتوفر اكتر في الديلي عن السويتشات الميكانيكال. في بعض السويتشات الميكانيكال اللي بتزود بال 12 و 13 مللي ثانيه، هنا انت بتتكلم ان دي مزوده تقريبا 5 مللي ثانيه، وده مش رقم كبير. عموما انا كنبيل في فكره في دماغي كده خلينا نقيس ونفاضل ما بين السويتشات الميكانيكال المختلفه بالوان مختلفه. فلو حابب انت تشوف الفكره دي على القناه قول لي تحت في التعليقات، وطبعا تحط لايك. اما عن اذا كانت الزراير دي بتتحمل ولا لا، فانا بستخدم الكيبورد دي بقالي تقريبا شهرين. الكيبورد المين بتاعتي بتعصب على الكيبورد وبضغط عليها بشكل قوي جدا وبحطها تحت اختبارات صعبه، خصوصا في اختبارات الديلي. يعني كنت بضغط على الزرار اللي بختبر بيه بشكل عنيف جدا وما حصلش اي مشكله، وما زال الزرار بحالته اللي اجى بيها. ولكن لو انت سالك قوي صديقي العزيز وجات لك حاجه فيها مشكله، تقدر طبعا انت تستبدلها من خلال الضمان اللي هو اصلا بيكون ضمان استبدال لمده 2 سنين ضد عيوب الصناعه. فيعني مساء الفل، الموضوع ده ما فيش منه قلق نهائيا. الزراير بتاعت الكيبورد مع تجربه اول يومين او 3 ايام كنت حاسس ان هي حاجه غريبه شويه، ولكنها بتدي لك تجربه قريبه من الميكانيكال سويتشز الرخيصه. فيعني هي بتحاكي الميكانيكال بشكل جيد برضه ومقبول. ولكن الموضوع ده بصراحه انا مش فارق معايا خالص، خصوصا بعد ما اتعودت على الكيبورد دي. الكيبورد دي بعد 3-4 ايام لاحظت انها فعلا من اكتر الكيبوردات المريحه اللي انت ممكن تتعامل معاها لفترات طويله، سواء بقى كان في الجيمنج او ان انت واحد بتكتب مقالات. هتلاقي الموضوع بالنسبه لك سهل على الكيبورد دي. زي ما قلت لك الفيدباك بتاعتها كويسه، الريست العملاق اللي هم حاطينه، كذلك الرجلتين اللي ورا تعرف تعلي بيهم الكيبورد عشان تبقى مايله. كل دي عوامل هتساعدك في ان انت تاخد تجربه استخدام مريحه. الكيبورد بيدعم اضاءه الار جي بي، والبرنامج بتاع جي هاب فيه بعض الافكتات القليله اللي انت ممكن تبدل ما بينها. وللاسف الاضاءه هنا مش بتكون خاصه بكل مفتاح، لا هي بتكون مقسمه ل5 مناطق بشكل عرضي على الكيبورد. وبرده من خلال سوفت وير لوجيتك جي هاب بتقدر انت تعدل في زراير الاف كلها، تحط لها خصائص ثانيه غير الخصائص الاساسيه بتاعتها، وبرده تعدل في الجيمنج مود. الكيبورد فيها جيمنج مود، وتقدر انت تقفل وتشغل الجيمنج مود ده عن طريق الزرار اللي فوق البرنت سكرين، او تلاقي فيه جنبه انديكيتور او مؤشر بيكون شغال لما تكون مشغل الجيمنج مود، وبيطفي لما تطفي الجيمنج مود. وجنبه فيه برده 3 مؤشرات تانيين للكابس لوك والسكرول لوك والنمباد. الجيمنج مود كل مهمته ان هو يفصل لك بعض الزراير في الكيبورد، فباي ديفولت هو بيفصل لك الويندوز كي في اليمين والشمال، وكمان بيفصل لك الزرار اللي جنب الويندوز كي او اللي جنب الكنترول يمين. ولكن انت ممكن تخصص بعض الزراير الثانيه اللي انت تلغيها برده، مجرد بس تضغط على الزرار وانت واقف في الجيمنج مود. فانا دلوقتي لغيت الالت والتاب والاف 4، فبالتالي مش عارف اضغط الالت وتاب ولا الت اف 4، ودي حاجات موجوده في بعض كيبوردات المنافسين. يعني حبيت ان انا اوريها لك، بس انا مش شايف اي منطق في ان واحد يغلط في الالت اف 4 الصراحه. في عندك زراير مخصصه للميديا كيز، سواء بقى كنت انت حابب تعلي وتوطي، ميوت ان ميوت، تقلب التراكات، تعمل بوز وريزيوم، او انت تعمل ستوب بالكامل. الحاجات اللي ما عجبتنيش قوي في الكيبورد ان الاضاءه بتاعت الار جي بي 5 مناطق، فالمفروض لوجيتك تظبط الموضوع ده، خصوصا ان ممكن في كيبوردات ثانيه بتقدم لك حاجه زي كده وهي ممبرين. حجم الكيبورد جبار الحقيقه، بياخد المكتب. يعني هو انت انا واحد من الناس اصلا بحب ال 80% كيبوردز او بحب ال 68%، فبالتالي كان الموضوع يعني مزعج من حيث حركه الماوس. يعني وانا بلعب كنت متضايق دايما، كنت بضطر ان انا اقرب قوي الكيبورد عليا عشان احط الباده كده قدام الكيبورد واقعد العب. يعني كان الموضوع بالنسبه لي مش الطف حاجه. ريست هنا عملاق بصراحه.
كان المفروض لوجيتك تخليه على الاقل بيتشال. بس يا صديقي العزيز كما هو الحال حتى مع الحاجات الغاليه ما بتاخدش كل حاجه، ولازم يكون في تضحيات، ودي تضحيات بالنسبه لي مقبوله مقابل ان انا واحد هاخد اداء محترم عند سعر تقريبا 40 دولار امريكي او من 800 ل 1000 جنيه مصري، وساعات بيوصل ل 1100 جنيه. الخلاصه ان انت في السعر ده بتاخد اداء ممتاز وجوده تصنيع كويسه جدا، وارشح لك جدا الكيبورد دي لو انت واحد من الناس المهتمين بالسرعه والاداء. كان معكم نبيل وسلام.